بدي احيي هالجمهور الرائع واللي موجودين ورا بيوتهم كمان، بطلب منهم يصلوا لنا ويكونوا معنا، لانه نادي الحكمة بيستحق يكون موجود بال Final Four. جمهور عنده محبة لفريقه بشكل كثير كبير، وجمهور وفي، وجمهور رح يخلص نادي الحكمة. في يافطة حلوة هونيك طلع عليها، وحدك على الحكمة بتكون يا خواجه. دوين جاكسون، دوين تحت السلة بنزل له اياها زكي، التمريره اختراقات جاي يونغ بلاد بيسجل جاي، جاي بنزلها لصباح، صباح تحت السلة بيسجل صباح خوري. دي جي بيخترق بنزلها لعطير. I love this game. Offensive rebound بيسدد الثاني وهالمرة بيسجل. دوين جاكسون كمان لعطير، عطير بجرب يلعب على فادي الخطيب، عطير مع جون بيروح وبيسجل كمان بطريقته الاستعراضية اللي صارت معه. سجل صباح وعطير بيسبقوا لجي جي هيكسون. دوين جاكسون بيستعمل سرعته ببرر المسح، مبلش بكير، لاحظوا بلع alley-oop بين اللاعب دوين جاكسون. مش معقول، مش معقول الانسجام قد إيه كبير. عطير مشوق بيعملوا defensive rebound، دوين دوين جاكسون عم بمرر العزيز، والاخير والاخير عم بيسجل اولى نقاطه بالمباراة. دوين جاكسون تسديده بالمسافة المتوسطة، ال rebound finger tip. دوين عم يعطي التمريره لنديم ولسعيد، لسعيد عم بيسجل عن ال arc، بردوا له لبرا عند جاي يونغ، بيعمل fake، جاي بياخذ التسديده الثلاثية. لا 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 لا، ال rebound هجومي عطير. I love this game. اهدى من هيك، الا انه في لاعب اسمه عطير ماشوك وفي لاعب اسمه دوين جاكسون. دوين عم بيمرر، عطير عم بيسجل الشوبيل ودوين جاكسون. ما معقولة يا دوين، تحت السلة عطير ماشوك. I love this game. تمريرة طلع عزيز بياخذ التسديدة الثلاثية. يا عزيز يا عزيز، علي علي فخر الدين بيعمل fake بسدد المسافة المتوسطة. يا علي يا علي يا علي. دي جي لنديم السعيد من المسافة المتوسطة، كمان على ال defensive rebound، تمريرة بتوصل من السعيد لدوين جاكسون. سعيد بمرر لدوين جاكسون، دوين بيطلع على جاي يونغ بلاد بياخذ التسديدة الثلاثية. لا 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 لا، كمان دوين على ال rebound، ولاحظوا ال fast break، لاحظوا سرعة فريق الحكمة. I love this game. ال out تحت السلة صباح خوري، فريق الحكمة بهجمته التمريرة، وهيدا triple double. علي فخر الدين وشوف جي جي بمرر، عم يلعبوا الحكمة، عم يلعبوا لفادي الخطيب، يخترق فادي وال block shot من دوين جاكسون اللي رستم بيرجع ب transition defense وبيسترجع الطابة لصالح فريقه. جاستن هوكنز يخترق على السلة، فادي الخطيب كمان ما بيرجع، وهيدا block shot جديد. 4 على 1، 4 على 2، نديم السعيد بيسجل. جاي يونغ بلاد بمرر لصباح، صباح بياخذ التسديدة، بياخذ التسديدة الثلاثية، بدق على قلبه، والحكمة عم يتقدم بفارق كبير 22 نقطة وضجة يا دنيا. التسديدة الثلاثية من نديم السعيد، ضرب بمرر لصباح خوري اللي بدوره بيخترق السلة وبيسجل، وال rebound ال rebound لدوين جاكسون لنهاية المباراة الحاسمة. يونغ بلاد، جاي جاي يونغ بلاد، تمريرة لجاي يونغ بلاد، كمان جاي بيسدد. لا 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 لا، عطير بطلع طابة لصباح، صباح يا صباح، صباح يا صباح، صباح خوري بمرر لدوين. لا يا دوين، لا يا جاكسون، ايه ارقص يا دوين. الذهبي للمرة 23 بتاريخه، وتسديدة وسلة جديدة هالمرة لعزيز بمرر تسديدة ثلاثية كمان ناجحة من السعيد. You can beat the world, you can beat the world, you can beat the champion.